قال لك واحد ضحك عبد الله. خوتي راني حكي لكم على هذاك صاحبي اللي هضر كيما هكا. الحمد لله ربي لبسها من الريق الحق ماكش قاعد تبع. واحد الخطرة كان واقف في التروطوار يدير في stop، فاتت عليه BM دهش كاع فيه، او تفت عليه مرسيدس مدهش كاع فيه. ايام بعد حبس له كاميو صغير ورابط بقرة اللور. السيد هذاك ركبوا اللور مع البقرة وطراسها به. هذا السيد اللي صاحبي اللي نحكي لكم عليه شغل العقلية تاعو شغل كافي فايق، شغل بدا يبغى يزكر فيه، بدا يطب غافتو قال لك كيفاه رفدنيش القدام معاه وحطني اللور مع البقرة، بدا يطبع في البقرة غير شوية يطبع فيها حتى رماها له برا. ها اللي لحقوا وصلوا قالوا غير هنا، قالوا غير هنا الله يحفظك. نزل السيد كيما دايرها ما صابش البقرة، قال له يا هو البقرة وين راهي؟ حتى قال له صاحبي هذا قال له كي كنت مكسر في الطريق مع الدودانات طاحت. قال له علاه ما قلتليش؟ قال له ياه ولو كان انا طحت هي محسوب تقول لك. هي واحد النهار حكموه جماعة كتلوه بالزطله، هو خاطيه كيفوه الزطله وطلقوه في الليل retard، كان وقت مرنك شوية ولا راف نايضه وكاع طالع يتمشى شغل زاطل كيما هكا والدار بعيدة ويطلب في ربي غير كش moto تفوت ولا كش vélo باه يلحقوا معاه ويتمشى. حتى لحقت عندو الشرطة دارت له قارا وخزر فيهم قال لهم الله يحفظكم صاي لحقت مسكن غير هنا. هي من بعد هبطوا ليه شغل خملوه رفدوه داوه لل commissariat بداو يفتشوا فيه، لقاو غير paquet تاع دخان برك و briquet. حتى شغل officier قال له اسمع، قال له عليه ما تخطيكش من ذو الصوالح ومن الامور، قال له على بالي تتعمر راسك. déjà قال له نزيدك حاجة، قال له حتى الدخان normalement محرم. حتى هذا صاحبي ستايلي قال له تسمى حضرتك الدخان محرم، تسمى الزطله ذو القعدة. هي مع الصباح شغل بيتوه فما في ال cellule عندهم، مع الصباح شغل طالع يتمشى كيما هكا مازال له زاطل. هي الحق مع الصباح حتى صاب واحد مقابل دار تاع جارته، زر فيه كيما قال له واش دير هنا؟ ناض الاخر قال له ودي جابك ربي اللي بغيت ربي انا نديت الصح من عندك. قال له علاش؟ قال له جارتك هذه تعجبني باين نخطبها، بغيتك شغل تعطيني الصحة عليها. حتى هذا صاحبي قال له ودي في الحق هذه اللي مشاو معاها يهضروا فيها غير بالخير. هي واحد الخطرة نوض الطوموبيل ودار رطل تاع زطله اللور، هي دايو نهار اللي الحكيم هكذا قال نعمر l'essence، فات البومبا باه يعمر l'essence. حتى السيد له كما قال له اسمع، قال له رايح منا، وقال له واه، قال له رد بالك، قال له على بالي les gendarmes، قال له لا، قال له خطره ثاني faux barrage ارهاب ويذبحوك. هي صاحبي مسكين هذا رايح خايف من الجدارميه على الرطل اللي راه رافدو، و même temps خايف من faux barrage على الارهاب اللي يذبحوه. حتى الحق صاب barrage تدلو كما زير صاحبي، حتى راح ليه ال gendarme قال له وثائق السيارة. صاحبي ذاك دلو كيما هكا، جبد له carte grise منه ودار له كيما قال له شوف الشفيلان انتوما هما لا اله الا الله ولا هما انتوما محمد رسول الله. واحد الخطرة مسكين شغل بغى يخطب، هي شروا له على واحد الدار قالوا له روح هذاك عنده بالك يعطي لك بنته منا، راح طبطب منا باليش دخلوه pâtisserie منا. حتى السيد هذاك قال له واش جابك غير خير منا؟ حتى صاحبي ذاك قال له راني باغي نتزوج جيت نخطب على ربي ان شاء الله لا بقيتو منا ومنا. هي حتى السيد هذا قال له السكنة عندك؟ حتى صاحبي ذا قال له السكنة في الحق درت dossier مدولي بصح مانيش ساكنها. قال له والخدمة؟ قال له الخدمة درت concours ربحوني بصح مانيش خادمها. حتى السيد قال له معليش هادو الصوالح من بعد ويجوا ارفد يدك نقراو الفاتحة. جا راح يقرا في الفاتحة دخلت بنته دار هاك ما عجبتوش، قال له مانيش حافظها.